زلزال ديال الاسعار من بهجة النخيل. مناسبة السنة الجديده، متجر بهجة النخيل دار لكم مجموعة من التخفيضات المهمة على جميع المواد الغذائيه. ودابا غادي ندوز بكم البعض من التخفيضات ديال السلع اللي عنده. نبدا لكم بهاد ال dinde fumée دار الكزار 60 درهم للكيلو، والفرماج الاحمر تاج 95 درهم للكيلو، الموتزاريلا الكحله الراعي 50 درهم، الصلة ديال الفرماج 48 درهم للكيلو، وقادوس ديال الفرماج 45 درهم، فرماج ديال الساندويتش اوجي 12 درهم. اما هاد ال sauce gourmet راه 33 درهم للتر، و3 كيلو ديال النوتيلا 240 درهم، نوتيلا الكيلو 79 درهم، وال maïs ثلاثة القطع 15 درهم، والطون ثلاثة القطع 21 درهم، وبحال الزيت وبحال المطيشه، ونص كيلو ديال الطام غير ب 33 درهم. اما يا سيادنا هاد الطون راه كيلو 700 غرام وغير ب 99 درهم. citron ديال اوليور وديال السيوف 75 درهم، زيت ديال السباليا نوار الشمس 86 درهم من 5 يترو، والزيت البلدية ديال الفطور 55 درهم، والزيت العادية الحرة 92 درهم، نص كيلو ديال الشعرية الصينية 15 درهم. وهاد الهمزة خاصة بصحاب المطاعم ديال البيتزا، 4 كيلو ديال ال sauce tomate 75 درهم، sauce tomate ديال الباستا 18 درهم. والعرض راه مستمر حتى ل5 في شهر 1. وبالنسبة لصحاب السناكات، خدمة التوصيل راه متوفره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بهجة النخيل راه كتواجد في مراكش المسيرة 1، في شارع الاحباس بالقرب من اكسيل ومول الشاورما. ومرحبا بكم.